التصميم البيئي أكيد ليه مبادئ أو ليه متطلبات معينة لازم أوفرها في التصميم بتاعي، عشان كده أقول إن المبنى اللي أنا بصممه ده هيطلع في الآخر مبنى ليه. أول حاجة لازم أدرس الموقع ومميزاته وعيوبه والمناخ بتاع المدينة اللي أنا بصمم فيها. لازم أعرف شدة الإشعاع الشمسي في المكان عاملة إزاي. لازم أعرف درجات الحرارة حوالين المبنى هتبقى عاملة إزاي. لازم أعرف اتجاهات الرياح السائدة وبتجيلي درجة حرارتها قد إيه وبتجيلي إمتى، يعني مواعيد هبوب رياح معينة. هل عندي رياح موسمية زي رياح الخماسين عندنا في مصر مثلا، ولا عندي أي رياح تانية بتجيلي في الشتاء فبتجيلي رياح باردة أو بتجيلي موجات حارة في أوقات معينة من الصيف أو في الخريف أو الربيع. لازم أدرس الحاجات دي كلها علشان أعرف أصمم المبنى بشكل يكون واعي بيئيا. درجات الرطوبة لازم أعرف نسبة الرطوبة قد إيه، هل بتبقى عالية هل بتبقى منخفضة. طب الرطوبة مع الحرارة مع حركة الهواء، المفروض إن أنا أدرس الحاجات دي كلها مع بعضها علشان أقدر إن أنا أوفر الراحة الحرارية بعد كده. عشان كده لازم ندرس السايت كويس جدا والمناخ كويس جدا جدا ونفهمه، بحيث إن هو ده اللي هيخليني عندي أفكار، لأن كل مميزات وكل عيوب الموقع المناخية بتبقى تحدي بالنسبة لي. أنا هعمل إيه عشان أستغل المميزات وهعمل إيه علشان أحمي نفسي من العيوب. طيب أنا لو عندي كل المعلومات دي المفروض إن أنا أعمل بيها إيه؟ هبتدي أطبق حاجة اسمها الباسيف ديزاين تكنيكس أو تقنيات التصميم السالب. زي إيه؟ زي مثلا إن أنا أستغل الطاقة الشمسية سواء في التدفئة أو في حركة الهواء، أو أحمي نفسي من الإشعاع الشمسي الشديد الساقط على بعض الوجهات، أو أستغل الطاقة الشمسية دي كولد طاقة تفيدني في المبنى بعد كده. تاني حاجة المعلومة بتاعت التهوية الطبيعية هتفيدني في إيه؟ ممكن إن أنا أعمل كروس فنتيليشن، أو إن أنا أهوي المبنى بشكل طبيعي أو تهوية طبيعية من غير أي استخدام لأي ماكينات أو أي مراوح أو أي أجهزة تكييف. هو المبنى أوتوماتيك كده، الهواء بيدخل من مكان وبيخرج من مكان، وطبعا ده بيكون ليه قوانين ومعادلات معينة لازم أكون واعي بيها كمصمم بيئي وابتدي إن أنا أطبقها في التصميم بتاعي. طيب الرطوبة، وأنا هستخدم الرطوبة في إيه؟ طبعا معلومة الرطوبة النسبية دي معلومة مهمة جدا، لأن الراحة الحرارية مش بتطبق بمجرد إن أنا أقلل درجة الحرارة جوه المبنى ولا إني أعمل تهوية طبيعية بس. لازم كمان درجة الرطوبة النسبية ما تزيدش عن معدل معين. من ضمن تقنيات التصميم السالب هي حاجة اسمها الثيرمال ميس أو الكتلة الحرارية، اللي هي عبارة عن إيه؟ بالبلدي كده إن أنا أعمل عزل عن طريق إن أنا بستخدم مواد معينة في غلاف المبنى بتاعي. طيب المواد المعينة دي لازم يكون ليها مواصفات، لازم يكون أصلا المادة عازلة للحرارة. طيب نسبة العزل دي بتاعها قد إيه؟ اللي احنا بنقول عليها الار فاليو أو المقاومة الحرارية. المقاومة الحرارية دي لازم يكون ليها مقدار معين بيختلف من مدينة لمدينة ومن بلد لبلد، فلازم أكون عارف الأكواد اللي أنا بشتغل عليها في المدينة بتاعتي، وبالتالي أبتدي إن أنا أرجع للأكواد دي وأصمم ريليتد ليها عشان أرجع تاني يعني إيه ثيرمال ميس. الثيرمال ميس بمنتهى البساطة ان انا بشتغل على حاجتين. اول حاجة نوع المادة وسمك المادة دي قد ايه. هل انا بستخدم مادة واحدة بس عشان العزل، ولا المادة اللي عندي الار فاليو بتاعتها ضعيفة فبضطر ان انا استخدم معاها عازل حراري او استخدمها على كذا لير. فدي كلها حاجات انا ببتدي اشتغل عليها على حسب ايه المتاح عندي في المكان اللي انا بصمم فيه. يبقى انا هنا بستخدم تقنية الثيرمال ميس عشان اخر الحرارة اللي جاياني من بره المبنى انها ما تدخلش جوه المبنى غير بعد عدد ساعات معين. من ضمن تقنيات التصميم السالب ان احنا كمان نعمل حاجه اسمها evaporative cooling. يعني ايه؟ يعني التبريد بالترطيب. زي مثلا اللي راح منكم الحرم المكي او الحرم النبوي هنلاقي ان هم مستخدمين رشاشات للميه علشان تعمل رذاذ مائي على المصلين وعلى زوار المكان، بحيث ان هو ما يحسسهمش قوي بالاشعاع الشمسي او بدرجه الحراره العاليه حواليه. انا بوفر مصدر مائي في المبنى، الهواء يمر عليه يترطب فيدخل جوه المبنى مترطب فيغير لي من درجه حراره المبنى. من ضمن كمان تقنيات التصميم السالب ان انا استخدم الاضاءه الطبيعيه جوه المبنى. يعني مش منطقي ان انا مثلا اكون بصمم في مصر وانا عندي اشعاع شمسي عالي او اضاءه طبيعيه بره المبنى عاليه وان انا ما انورش المكان بناره طبيعيه. ازاي بقى ان انا استغل الاضاءه الطبيعيه دي من غير ما تبقى الاضاءه عاليه قوي فتبقى مبهره للعين، ولا تبقى منخفضه قوي فتبقى قليله واضطر ان انا استخدم الاضاءه الصناعيه
كعامل مساعد. ده طبعا بيبقى ليه قوانين وقواعد معينة وتقنيات لازم استخدمها في تصميم الإضاءة الطبيعية جوه المباني، سواء كنت هقويها أو إن أنا هقللها لو هي جاية لي زيادة. ففي معايير معينة برضو مذكورة في الأكواد لازم أرجع لها عشان أحقق معدلات الإضاءة الطبيعية المناسبة لكل نوع من أنواع المباني. طيب هل لازم إن أنا أحقق أو أستخدم كل تقنيات التصميم السالب دي في مبنى واحد؟ لا طبعا. في بعض الحاجات اللي أنا ممكن أستخدمها مع بعضها، وفي بعض الحاجات اللي ممكن ما استخدمهاش خالص، وفي بعض الحاجات اللي ممكن أستخدمها في أوقات وبطلها في أوقات. زي إيه مثلا؟ زي مثلا الثيرمال ماس أو الكتلة الحرارية مع التهوية الطبيعية. الاثنين دول بيشتغلوا مع بعض كويس جدا جدا. لو أنا عاملة عزل حراري لغلاف المبنى بشكل كويس جدا، فهنلاقي مثلا ان تقريبا ممكن الحراره اللي بره المبنى تدخل لي جوه المبنى بعد من 5 ل6 ساعات. يعني مثلا لو الساعه دلوقتي 1 على الساعه 7، هتلاقي الحراره اللي كانت بره المبنى الساعه 1 الظهر بدات تمتص عن طريق غلاف المبنى وبدات تدخل لي الساعه 7 او 8 بالليل جوه المبنى. طيب هتخلص من الحراره الزائده دي في الصيف ازاي؟ هبتدي اشغل خاصيه الكروس فنتيليشن اللي احنا عملناها قبل كده، وبالتالي انا بقى شغلت التو تكنيكس مع بعض في اوقات مختلفه علشان استغل الطاقات الطبيعيه الاستغلال الامثل زي ما قلنا في الاول. هل ينفع ان انا استغنى عن الاضاءه الطبيعيه؟ اكيد لا، بس اقدر ان انا اشغل الاضاءه الطبيعيه اطول وقت ممكن طول النهار، فالاضاءه الطبيعيه لازم اشغل. طيب التهويه الطبيعيه، هل مثلا في اوقات معينه ما نهويش المبنى بشكل طبيعي؟ احنا التهويه الطبيعيه بنستخدمها عشان حاجتين. الحاجه الاولانيه عشان لازم يكون في معدل تهويه معين جوه الفراغ عشان الانسان يقدر ان هو يتنفس، وفي نفس الوقت التهويه الطبيعيه ممكن استخدمها في التبريد. هواء جاي بارد من بره المبنى ابتدي ان انا ادخله جوه المبنى عشان يغير لي من درجه حراره الهواء الداخلي، وبالتالي استفيد منه في التبريد. فكده كده التهويه الطبيعيه لازم اشغلها، ولكن بنسب معينه طول الوقت. يعني في اوقات ممكن ما افتحش الشباك مثلا في الشتاء، بيكون الهواء بارد جدا في اوقات معينه من اليوم، لكن في اوقات لازم يكون في على الاقل جزء معين من الشباك مفتوح عشان يدخل لي هواء او يظبط لي معدل التهويه اللي موجود جوه المبنى، فالانسان او الناس اللي موجوده جوه الفراغ تقدر ان هي تتنفس. طيب مثلا حاجه زي الايفابوريتيف كولينج، لازم يكون عندي مثلا نافوره قدام المبنى او حمام سباحه او بركه ميه علشان تبرد لي الهواء اللي داخل. مش لازم ان الحاجه دي تبقى موجوده طول الوقت، ومش لازم استخدمها اصلا. افرض ان الرطوبه النسبيه عاليه عندك في المكان اللي انت بتصمم فيه، فهيبقى مش منطقي ان انت تستخدم نافوره او مصدر ميه تعلي لك من الرطوبه زياده. فعشان كده بنقول لازم ندرس كل المميزات وكل العيوب بتاعة المناخ اللي احنا بنصمم فيه عشان نعرف ازاي نستخدم ايه من التقنيات السالبة وما نستخدمش ايه، ونستخدم ايه امتى. يعني برضو لازم يكون عندنا الوعي ده، وازاي ان انا هدمج او اعمل انتجريشن ما بين كل تكنيك وتكنيك مع بعض. فهنا لازم يكون عندنا الوعي ده وعندنا المعرفة دي علشان اقدر ان انا اصمم المبنى بشكل بيئي، بشكل يكون مفيد للمستخدمين اللي هيسكنوا في المبنى ده او اللي هيستخدموا المبنى ده في المستقبل. طيب انا كطالب عمارة او مهندس معماري او مصمم، المفروض اعمل ايه علشان ابتدي ان انا اصمم المباني بتاعتي على اساس زي ما قلنا انه للاسف معظم الطلاب بيغلطوا غلطة رفيعة شوية. في سنة تانية عمارة عندنا مادة اسمها تحكم بيئي، بتختلف محتويات المنهج بتاعها من كلية لكلية، ولكن هي موجودة. احنا كلنا مش بنهتم بالمادة، بنعتبرها مادة زي اي مادة بتعدي بناخد فيها درجات وخلاص، ولكن هي مادة مهمة جدا لان هي بتعرفنا على اساسيات التصميم البيئي اللي انا المفروض اراعيها في المبنى بتاعي. يعني مثلا لازم اعرف ازاي اراعي حركة الشمس، شدة الاشعاع الشمسي اللي موجودة، لان كل حاجة ليها قوانين. زوايا سقوط الشمس على الوجهات المختلفة للمبنى، التهوية الطبيعية، حركة الهواء ليها قوانين معينة. يعني هي سبحان الله مش حركة الهواء كده مش ماشية كده وخلاص، لا، في قوانين معينة وفي فروق الضغط بره المبنى وجوه المبنى لازم اراعيها ولازم احققها عشان اعمل الكروس فنتيليشن. فالقوانين والقواعد دي لو انا ما عنديش درايه بيها او ما حاولتش ان انا اقرا عنها باي شكل من الاشكال، يبقى دي عندك مشكله كبيره جدا لو انت ناوي تكمل في موضوع التصميم البيئي او تكمل في الكارير كمصمم بيئي. يبقى أنا لازم يكون عندي وعي كامل بأساسيات التصميم البيئي وبالقوانين المختلفة اللي بتتحكم في توفير الراحة الحرارية جوه المباني. يبقى دي أول حاجة لازم أشتغل عليها. تاني حاجة
لازم اعرف على الاقل برنامج واحد من برامج المحاكاه البيئيه. البرامج طبعا كتير جدا، فانا مش هنصح ببرنامج معين، هي بتبقى افضليه عند كل واحد فينا. ممكن انا برتاح في برنامج معين وناس تانية بترتاح في برنامج تاني. ممكن انا اكون محتاجه برنامج معين عشان هيطلع لي اوتبوتس معينه انا محتاجاها في التصميم بتاعي، وفي ناس تانية تبقى محتاجه برامج تانية عشان هتطلع لها اوتبوتس مختلفه عن البرنامج الاولاني. يبقى انا لازم على الاقل اكون عارف برنامج واحد بس من برامج المحاكاه البيئيه. تالت حاجه ان انا اشتغل واجرب واغلط وما اخافش من التجربه، واشتغل في مشاريع حتى لو انا ما عنديش مشروع حقيقي دلوقتي. اجرب في مشروع التخرج، اجرب في مشروع انا بسلمه للكليه، اجرب في مشروع انا بعمله لنفسي بعد ما اتخرجت، اجرب في مشروع مثلا مش مطلوب فيه، ممكن يكون عميل مش مهتم قوي بالتصميم البيئي، بس انا عشان انا عندي الوعي البيئي ده ممكن اطبق المعايير بتاعتي واشوف النتيجه، وبعد كده اشوف الاوتبوت للكتله بتاعتي. يعني سواء كان مشروع حقيقي او مشروع انت بتعمله لنفسك او مشروع في الكليه، فلازم على الاقل تطبق الحاجات اللي انت اتعلمتها في التصميم بتاعك. بعد كده هيكون عندك طبعا النولج والخبره العمليه في الموضوع، فتقدر ان انت تصمم المباني بشكل بيئي او ان انت تشتغل كمصمم بيئي في اي شركه. وبالتوفيق للجميع. قولوا لي بقى في التعليقات انتوا بتشتغلوا على نفسكم ازاي عشان تقووا النولج بتاعتكم في مجال التصميم البيئي.